السلام عليكم. بالنسبه لهاد الحصه ان شاء الله غادي نصحح معكم التمرين ديال الفونكسيون اكسبونونسيال. غنصحح معكم لا بارتي الاولى، وبالنسبه لا بارتي الثانيه غادي نصحوا فيها السؤال الاول الثاني الثالث الرابع الخامس، وبالنسبه لا سويت غنخدمها معكم في حصه اخرى. غيبقى لنا السؤال 6 و7 غنخدموهم في حصه اخرى. دونك غنبداو لا بارتي الاولى. عندنا on considère la fonction h définie sur R. donc voilà domaine définition ديال هاد la fonction h c'est R. يعني عندي في les données par h de x est égal à moins x facteur de exponentielle de x moins 1. donc question numéro 1, montrer que h' de x est égal à moins x exponentielle de x pour tout x de R. donc خاصني نحسب h' de x وخاصني نلقى moins x exponentielle de x. donc غنخدموا مرحله بمرحله. دونك كيف ما كتلاحظوا عندنا كيف ما قلت لكم راه عندنا دومين ديفينيسيون، يعني مجموعه التعريف ديال هذه الداله سي ار عندي في لي دوني. دونك هنا بغينا نبينوا ان h' de x est égal à moins x exponentielle de x. donc غنطلقوا من h de x. لاحظوا معايا دونك عندي x appartient à r. فوالا دومين ديفينيسيون هو r، يعني راه x كينتمي ل r. فوالا غادي ناخذ h de x اللي هي 1 moins x exponentielle de x. لاحظوا معايا دونك بالنسبه لهاد الداله h de x هي 1 moins x exponentielle de x moins 1. دونك هذه هي الداله اللي عندنا، وحنا قلنا بغينا نحسبوا h' de x. دونك هنا غندير بريم h' de x وهذه كامله بريم. فوالا دونك كتلاحظوا عندي هنا عندي انديفيرونس، كاين الفرق. دونك بصفه عامه ملي كيكون عندي اللي بغيتكم تفهموه مزيان، ملي كيكون عندي مثلا a moins b بريم، دونك هنا ممكن نقولوا a بريم moins b بريم. فوالا يعني هادشي اللي غندير هنايا، غادي نقول égal donc voilà le nombre a l'expression a et voilà l'expression b. donc هنا كنبين لكم المراحل. donc هذه بريم والاخرى حتى هي بريم. donc voilà ولاحظوا معايا هنا عندي ان برودوي، عندي a fois b، عندي هنا ان برودوي. donc فاش كيكون عندي ان برودوي بصفه عامه، donc الا كان عندي a fois b بريم، هنا ردوا البال كنديروا a بريم fois b plus a b prime. دونك هي اللي غادي نطبق. بالطبع هنا ان بريم سي زيرو حيت هنا ما كاينش اكس. دونك هنا غادي ندير 1 moins x prime fois exponentielle de x plus كيف ما قلت لكم في القاعده plus 1 moins x exponentielle de x prime. وبالطبع ان بريم راه سي زيرو. دونك ايغال هنا غنخدم هذه عندي 1 moins x بريم. دونك هنا باش نقدر نخدم هنايا كتلاحظوا معايا عندي 1 moins x بريم exponentielle de x. دونك ايغال دونك هنا عندي exponentielle de x نكتبها بعدا، وعندي هنا اون ديفيرونس. دونك هنا عندي 1 بريم، هنا غير كنبين لكم المراحل، مي نتوما ما غتبقاوش ديروا هاد المراحل بالكامل. دونك عندي 1 بريم موان موان هادي غندير ليها بريم موان اكس بريم. دونك لاحظوا معايا ايت ايغال دونك هادي كيبقى دائما فوا اكسبونونسيال دو اكس. دونك 1 بريم راه سي زيرو ما فيهش اكس، و اكس بريم سي 1. دونك فوالا وهنا راه كاين الضرب، يعني غيبقى عندي موان 1 اكسبونونسيال اكس، يعني موان اكسبونونسيال اكس. فوالا دونك هنا لقينا موان اكسبونونسيال اكس دونك بلس 1 موان اكس. وبالنسبه للاكسبونونسيال اكس بريم راه هي نفسها بصفه عامه. ملي كتلقاو الاكسبونونسيال اكس بريم راه كنقولوا هي نفسها. مي مثلا الا كانت عندي اكسبونونسيال دو 2 اكس بريم، هنا غناخذ هذه غندير لها بريم فوا اكسبونونسيال 2 اكس بصفه عامه. دونك هنا سي ان برودوي. دونك هنا
غيعطيني 2 فوا اكسبونونسيال دو اكس. فوالا حيت المشتقه ديال اكس دونك هنا اكس بريم راه سي 1. بصفه عامه ملي كتكون عندي اكسبونونسيال اي دو اكس كنقولوا ايكال بريم بالطبع u prime de x fois exponentielle de i de x. Voilà. Donc هنا لاحظوا معايا c'est mieux de factoriser. Donc on a une somme de deux termes. Donc voilà le facteur commun, c'est exponentielle de x. Je vais factoriser par exponentielle de x. Donc عملنا بexponentielle de x هنا كاين plus. Donc on a une somme de deux termes. Donc ce qui me reste dans le premier terme après avoir factorisé par exponentielle de x c'est moins 1. Donc on a بقات 1 moins 1 غنجي نكتبها. Ce qui me reste dans le deuxième terme c'est 1 moins x. Voilà. Et regardez ici on a deux nombres opposés. Donc leur somme est égale à 0. Donc il nous reste moins x fois exponentielle de x. Donc voilà حنا حسبنا هاد h' de x. On a trouvé moins x exponentielle de x. يعني وصلنا لداكشي هما اللي بغاو. Quel que soit x appartient à r. Donc passons maintenant à la question B, question numéro 1. Donc montrons que la fonction h est décroissante sur 0 plus l'infini, et croissante sur moins l'infini 0, et vérifions que h de 0 est égal à 0. Donc هنا قالوا لينا نبينوا ان h est décroissante sur 0 plus l'infini. h est décroissante sur 0 plus l'infini يعني خصني نلقى h prime de x de x inférieur ou égal à 0 في هذا l'intervalle 0 plus l'infini. Je répète, طلبوا مني نبين ان h est décroissante sur 0 plus l'infini. Donc خصني نلقى h prime de x est inférieur ou égal à 0 sur cet intervalle. وعاوتاني خصني نلقى ان h prime de x حيت انا قالوا croissante est supérieur ou égal à 0 sur هذا l'intervalle moins l'infini 0. Voilà. حنا غنبداو مرحله بمرحله. دونك غنشوفوا هاد h prime de x. لاحظوا معايا ان هاد h prime de x c'est moins x exponentielle de x. Donc exponentielle de x حنا اللي كنعرفوا انه كل كو سوا x appartient à r بلي راه هاد l'exponentielle de x راه toujours supérieur strictement à 0. هي ديما اكبر قطعا من الصفر. هذه اللي بغيتكم تفهموا مزيان. يعني هنا اللي غادي يحدد لي الاشاره ديال h prime de x راه هو موان x حيت هذه راها راها دائما موجبه. يعني هنا بقى المشكل غير في موان x. فوالا. دونك هادشي اللي غنقول لهم هنا غنقول لهم كيل كو سوا x appartient à r حيت حنا خدامين في r. حنا عارفين ان l'exponentielle de x اكبر قطعا من الصفر. دونك اللي غيحدد ليا لو سيني دونك لو سيني de h prime de x voilà et le signe voilà de moins x حيت هذا هو اللي غادي يحدد الاشاره de moins x. يعني اللي بغيت نقول لكم بلي غنشوفوا هاد moins x comment il est sur cet intervalle وعاوتاني هاد moins x comment il est sur cet intervalle حيت هذا راه toujours positif. Voilà, donc نخدموا في هاد l'intervalle. Donc quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. حنا بغينا نعرفوا moins x كيفاش داير في هاد l'intervalle. Donc عندي x supérieur ou égal à 0. Donc ce qui implique حيت حنا باغيين moins x donc غنضرب هنا في moins 1 وهنا في moins 1. دونك هنا غنضرب في moins 1 دونك moins 1 fois 0 سي 0. ولاحظتوا اني ضربت في عدد سالب دونك غادي نغير الرمز. حنا اللي كيهمنا هو هاد موان x. دونك فوالا موان x راه اصغر من او يساوي الصفر. دونك هذا كيعني ان h prime de x راها اصغر من او تساوي الصفر. حيت حنا قلنا هذا راه توجور بوزيتيف. حنا قلنا اللي كيهمني هو موان اكس لقيناه نيجاتيف دونك نيجاتيف بوزيتيف راه كيبقى نيجاتيف. يعني ما كنبقاش نشوف انا في هاد ليكسبونونسيال دو اكس حيت راها موجبه.
فوالا حنا لقينا هاد h' de x inférieur ou égal à 0 sur l'intervalle 0 plus l'infini. إذا راه h تناقصية et décroissante sur 0 plus l'infini. غنخدمو عاوتاني في هاد l'intervalle مول l'infini 0 et quel que soit x appartient à l'intervalle مول l'infini 0. Regardez. Pardon, je vais vous dire. عندي x inférieur ou égal à 0. Donc هذا كيعني ce qui implique que هاد moins x حنا اللي كيهمنا هو moins x. دونك هنا عندي 0 ضربنا في عدد سالب غادي نغير الرمز. دونك حنا لقينا moins x اكبر من او تساوي الصفر. دونك هذا كيعني ان h' de x راها اكبر من او تساوي صفر. دونك الان غنستنتجو دونك h est décroissante. Regardez, est décroissante sur 0 plus l'infini et croissante, sur, regardez, moins l'infini, sur moins l'infini 0. حيت لقينا h' de x كبر من او تساوي صفر، يعني راه h est croissante sur moins l'infini 0. الاخطاء اللي ما غيخصكمش ديروها ملي تكونوا كدويو على h، ما تجوش تكتبوا h de x est décroissante. دونك كنقول h' de x comment il est, est-ce qu'il est inférieur, supérieur à 0 sur chaque intervalle. mais ملي نجي نكتب h ما نجيش نكتب h de x est h est décroissante ولا croissante على حسب شنو عندي. donc voilà est croissante sur moins l'infini 0. donc voilà. ومن بعد طلبوا منا نحسبوا نبينوا ان h de 0 est égal à 0. donc بالنسبه لهذا السؤال راه ما غتلقاوش فيه مشكل. donc on va remplacer x par 0. donc regardez غندير h de 0 égal حنا عندنا ليكسبرسيون غنكتبوا لكم هنايا. عندي h de x est égal à 1 moins x fois facteur de exponentielle de x moins 1. donc on va remplacer x par 0. regardez, donc je vais mettre h de 0 égale 1 moins 0, regardez, fois exponentielle de 0, voilà parce qu'on a exponentielle de x, moins 1. donc 1 moins 0 ça donne 1, fois exponentielle de 0 c'est 1, moins 1. et 1 moins 1 ça donne 0. donc voilà, on a trouvé h de 0 est égal à 0. donc بيناها. بالنسبه لهاد لا كيسيون قالوا لينا نتحققوا ان h de x inférieur ou égal à 0. pardon, h de x oui, donc عندي هنا inférieur ou égal à 0 pour tout x de r. donc باش نقدر نجاوب على هذا السؤال donc هنا c'est mieux de tracer tableau de variation. donc غادي نرسم جدول ديال التغيرات ديال هاد الداله. لاحظوا معايا حنا كيف ما كتعرفوا بلي هاد الداله معرفه على r. donc voilà هنا غادي نكتب h' de x مي انا اللي كيهمني h. donc لاحظوا معايا مزيان. هنا كيف ما كتلاحظوا بلي راه عندي h de 0. h de 0 c'est le nombre 0. donc voilà هنا كان عندي صفر. غادي نشوفوا هنايا في هاد الانترفال. ردوا معايا البال باردون. في الانترفال 0 موان لانفيني 0 موان لانفيني 0 دونك كانت عندي h' de x plus grand ou égal à 0. لاحظوا وهنا راه كانت عندنا
inférieur ou égal à 0 sur 0 plus l'infini. Donc لاحظوا معايا بلي هنا croissante وهنا décroissante. فوالا وهنا كان عندي h de 0 سي 0. مي حنا اللي كيهمنا هو نبينوا ان h de x inférieur ou égal à 0. دونك من خلال هاد الطابلو لاحظوا معايا كتبان لكم بلي هاد 0 هادي اللي عندي هنا سي لا فالور ماكسيمال. فوالا هاد 0 اللي عندي هنا سي لا فالور ماكسيمال دو h sur r حيت حنا خدامين في r. دونك جو ريبيت هاد لو نومبر 0 اللي عندي هنا سي لا فالور ماكسيمال دو h sur r. غنكتبها هنايا باش نكمل لكم 0 هاد 0 اللي عندي هنا اي لا فالور maximale de h sur r. دونك قلت لكم هاد 0 سي لا فالور ماكسيمال. وهاد 0 منين جاتنا؟ هاد 0 نورمالمون هاد 0 راه هي h دو هاد 0 اللي عندي هنايا راه هي h دو 0 h ديال هاد الصفر اللي هنا. نقدر يكون 1 2 3 على حساب شنو غتلقاو نتوما في التمرين. مي هنا عندي هاد لو نومبر 0 اللي هو لا فالور ماكسيمال. هاد 0 جاني من h دو 0 يعني بحال عندي هنا هاد h دو 0 سي لا فالور ماكسيمال اللي هي 0 اللي هي هاد لو نوم. ملي كنقول سي لا فالور ماكسيمال دو h sur r يعني هاد h دو 0 باردون يعني هاد h دو 0 اللي عندي هنا اللي هي هاد 0 راها بلو غران و ايغال كو h دو x. يعني هاد h دو 0 راه كبر من الصور ديال الاعداد الاخرى. وحنا عندنا هاد h دو 0 راه سي 0 بلو غران و ايغال كو h دو x. اذا هذا كيعني ان h دو x باردون inférieur ou égal à 0. Voilà. Donc هنا ملي قلنا 0 est la valeur maximale de h sur r. Donc هاد 0 c'est la valeur maximale هي الأكبر. ملي هي الأكبر يعني راه h de x غتكون أصغر من أو يساوي هاد h دو 0 اللي هي 0 حيت قلنا راه هذه هي الأكبر. فوالا. دونك الآن غننتقلوا لا بارتي نيميرو 2. دونك لاحظوا معايا باردون وكنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان لا بارتي نيميرو 1 حيت اللي كيهمنا في لا بارتي نيميرو 1 هو اخر سؤال اللي خدمت معكم اللي بينا فيه ان h de x inférieur ou égal à 0 حيت لقينا بلي راه عندنا واحد لا فالور ماكسيمال de h sur r. دونك غننتقلوا دابا لهاد لا بارتي. عندي f de x est égal à 2 moins x exponentielle de x moins x. وقالوا لينا في لي دوني بلي هاد لا فونكسيون اي ديفيني يعني هي معرفه على r. دونك فوالا دومين ديفينيسيون هو r. دونك طلبوا منا نبينو بلي هاد لا ليميت كون x tend vers plus l'infini de f de x est égal à moins l'infini. دونك حنا غنخدمو مرحله بمرحله. غادي نعوض بلس لانفيني. دونك لاحظوا معايا غنخدم معكم في التصويت. دونك عندي لا ليميت كون x tend vers plus l'infini de 2 moins x exponentielle x moins x. دونك هنا عندي ان برودوي نخدموه بعدا هاد لو برودوي نعرفوا شنو غيعطينا. عاد نخدمو لا ليميت كون x tend vers plus l'infini ديال moins x. فوالا دونك هي اللي غندير معكم هنايا سي ميو. دونك نشوفوا بعدا لو برودوي غنديروا لا ليميت كون x tend vers plus l'infini
ديال 2 موان اكس. دونك لاحظوا معايا الا عوضت هنا بلس لانفيني غنمشي لاكس غنعوض بلس لانفيني. دونك هنا غادي يعطيني بلس لانفيني مع هاد الموا سا دون موان لانفيني. دونك جو ريبيت جو في رومبلاسي هاد اكس هذا غنعوضو بلس لانفيني، ولكن مع هاد الموا غيولي موان لانفيني. وهنا كاينه 2 موان لانفيني راه كتبقى موان لانفيني. دونك هنا راه غتعطيني موان لانفيني، هاد دو كاع ما غادي ياثر. دونك فوالا من بعد غنشوفوا لا ليميت quand x tend vers plus l'infini ديال l'exponentielle de x. هادي راه عندكم في الدرس راه هي بلس لانفيني. ولاحظوا معايا دابا المهم لقينا هنا موان لانفيني وهنا لقينا بلس لانفيني. خصني نشوف لو برودوي ديالهم حيت هنا كاين الضرب. موان لانفيني في بلس لانفيني راه غتعطيني موان لانفيني حيت كاين الضرب، حيت هادي عطاتني موان لانفيني فوا وعندي هنا بلس لانفيني حيت كاين الضرب. دونك هنا غادي نقول بلي هاد لا ليميت quand x tend vers plus l'infini ديال 2 moins x exponentielle de x. regardez راه غادي تعطيني موان لانفيني. قلت لكم راه درت هنا موان لانفيني حيت كاين الضرب، حيت هنا عندي موان لانفيني فوا بلس لانفيني. ملي كيكون عندي موان لانفيني فوا بلس لانفيني راه غادي نقول سي موان لانفيني. لكن الا ما كانش الضرب، الا كانت عندي موان لانفيني بلس لانفيني ما كاينش الضرب، هذه كتسمى فورم انديتيرميني. ما يمكنش هنا نجي نكتب موان لانفيني خطا. دونك فوالا المهم هنا حنا لقينا موان لانفيني. maintenant passons à la limite quand x tend vers plus l'infini ديال moins x. غنخدموها غنديروا الان la limite quand x tend vers moins l'infini ديال moins x. pardon quand x tend vers plus l'infini ديال moins x. دابا غنعوضوا هاد x بلس لانفيني. دونك بلس لانفيني مع هاد الموا راه صا دون موان لانفيني. فوالا دونك حنا حسبنا هادي كامله لقينا فيها موان لانفيني كيف ما كتلاحظوا، وهذه حسبنا ليها لا ليميت ديالها لقينا فيها موان لانفيني. دونك هنا حسبنا لا ليميت لقينا هنايا موان لانفيني وهنا لقينا موان لانفيني. دونك في الاخير باش نكتب ليهم لا ليميت كامله. دونك لا ليميت quand x tend vers plus l'infini de 2 moins x exponentielle x moins x égale. دونك كيف ما كتلاحظوا قلت لكم هنا لقينا هنا لقينا موان لانفيني وهنا لقينا موان لانفيني، يعني هنا راه غتبقى موان لانفيني. هنا ما يجيش شي واحد يكتب بلس لانفيني راه ما كاينش الضرب، غتبقى موان لانفيني. فوالا دونك حسبنا لا ليميت quand x tend vers plus l'infini ديال f de x ولقيناها سي موان لانفيني. Passons maintenant à la question B. Donc montrons que la limite quand x tend vers plus l'infini ديال f de x sur x est égale à moins l'infini, puis déduire que la courbe C admet une branche parabolique au voisinage de plus l'infini dont on précisera la direction. دونك هنا غنخدم معكم مرحله بمرحله. في الاول غنمشيو نحسبوا لا ليميت quand x tend vers plus l'infini. دونك غندير لا ليميت quand x tend vers plus l'infini de f de x sur x. لاحظوا معايا غنقول est égal à la limite quand x tend vers plus l'infini وغنجي نعوض f de x بالتعبير ديالها. regardez c'est 2 moins x exponentielle de x moins x كيف ما كتلاحظوا sur x. فوالا دونك هنا بصفه عامه فاش كيكون عندي اللي بغيتكم تفهموا مزيان فاش كيكون عندي a plus b sur c ممكن نكتب a sur c plus b sur c عندهم نفس المقام. فوالا هي اللي غندير هنا غندير la limite quand x tend vers plus l'infini regardez de 2 moins x exponentielle de x sur x moins x sur x. هنا غنوضح لكم المراحل حيت كان ماشي ضروري ندير هاد المرحله ندير لو تو سور x، ما غنشرح لكم علاش. دونك est égal à la limite quand x tend vers plus l'infini هنا x sur x ça donne 1. غنختزل هنا. لاحظوا معايا حنا كنعرفوا في الدرس
بالنسبه لي ليميت نتوما كتعرفوا في الدرس بلي لا ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال ليكسبونونسيال دو اكس سور اكس اللي كتعرفوها كون اكس تون فيغ بلس لانفيني بلي راه ايتيغال ا بلس لانفيني. دونك ممكن هنا نجي نكتب هاد 2 موان اكس وندير فوا وندير اكسبونونسيال اكس سور اكس. فوالا هنا راه نفس الكتابه، البسط في البسط والمقام في المقام. بحال عندي هنا على واحد في اكس راه هي اكس، غير باش نستغلو هادي حيت هادي كنعرفوا لا ليميت ديالها كون اكس تون فيغ بلس لانفيني راها بلس لانفيني. الان غادي نلقاو لا ليميت ديالنا. لاحظوا معايا لاحظوا وحاجه اخرى بغيت نقولها لكم، يعني كون ما جيتش وما قسمتش هنا على اكس كان المشكل اللي غيكون عندنا. كانت هذه غتكون نورمالمون هذه طونفير هذه مو لانفيني، دونك هذه مو لانفيني وهذه بلس لانفيني، دونك هذه مو لانفيني اللي كنا لقينا. دونك كان هاد 2 موان اكس فاكتور ليكسبونونسيال دو اكس موان اكس راه كنا لقيناها كون اكس طونفير بلس لانفيني غتعطيني طونفير مو لانفيني. كان غيكون عندي مو لانفيني سور بلس لانفيني حيت نورمالمون ديما عوضوا في الاول. كان غيكون عندي هذه نورمالمون هذه عندي طونفير مو لانفيني، كانت غتكون مو لانفيني وهذه بلس لانفيني، دونك فورم انديتيرميني. داكشي علاش فكرت نفرقهم، ندير هذه على اكس وهذه على اكس ونستغل فيها هذه. داكوغ. وحاجه اخرى بغيت الان ملي غنوصلوا لهنا غادي نبدا نعوض. غندير لا ليميت ريغاردي كون اكس طونفير بلس لانفيني دو 2 موان اكس، دونك هذه اكس طونفير بلس لانفيني مع الموان صا دون مو لانفيني، وهذه لا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال ليكسبونونسيال اكس سور اكس اكسبونونسيال دو اكس سور اكس راه تيغال بلس لانفيني. عاد ندير لو برودوي ديالهم. ريغاردي غندير لا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال 2 موان اكس اكسبونونسيال دو اكس سور اكس راه طونفير مو لانفيني، دونك هذه غتعطيني مو لانفيني. وعاد غنكتبها بالكامل. غندير لا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال 2 موان اكس فوا اكسبونونسيال دو اكس سور اكس موان 1. دونك هذه ديجا طونفير مو لانفيني موان 1 راه كتبقى مو لانفيني. فوالا دونك هنا حسبنا لا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ولقينا مو لانفيني. دونك في الاخر غنكتب عليهم. دونك la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x sur x est égal, regardez, est égal à moins l'infini. هادشي اللي بغاو. دونك حسبناها لقينا مو l'infini. دونك فوالا. من بعد غنكملوا هنايا شنو قالوا لينا السؤال. باردون. Puis déduire que la courbe C admet une branche parabolique. Donc voilà une branche parabolique au voisinage de plus l'infini dont on précisera la direction. اصلا ملي كتحسبوا لا ليميت كون اكس طونفير ملي كتحسبوا لا ليميت كون اكس طونفير لانفيني ديال اف دو اكس كتعطيكم لانفيني. دونك هنا كتمشيو يعني بالنسبه للفروع كتمشيو كتحسبوا لا ليميت كون اكس طونفير لانفيني ديال اف دو اكس على اكس. ملي غتحسبوا هاد لا ليميت وغتعطيكم لانفيني في هاد الحاله هادي ملي نحسب لا ليميت كون اكس طونفير لانفيني ديال اف دو اكس على اكس وعطاتني لانفيني، في هاد الحاله غادي نقول بلي التمثيل مبياني. يعني هنا غير باش نوضح لكم اكثر، ملي تحسبوا هاد لا ليميت وتلقاو لانفيني هنا كيولي عندي واحد الفرع شلجمي في اتجاه محور الاراتيب. كيكون فرع شلجمي في اتجاه محور الاراتيب ملي كنحسب لا ليميت. باردون
كون اكس طونفير بلس لانفيني، غنوضحها لكم هنايا. ملي نحسب لا ليميت كون اكس طونفير لانفيني ديال اف دو اكس على اكس عطاتني لانفيني. وبالطبع في الاول كنا حسبنا لا ليميت كون اكس طونفير لانفيني ديال اف دو اكس عطاتني لانفيني، حسبنا هذه عطاتني لانفيني. دونك هنا كيولي عندي بالنسبه للمنحنى راه كيكون كيقبل فرع شلجمي في اتجاه محور الاراتيب. وملي كنحسبوا لا ليميت كون اكس طونفير لانفيني ديال اف دو اكس على اكس عطاتني زيرو، كيكون عندي هنا فرع شلجمي في اتجاه محور الافاصيل. فوالا دونك هنايا حنا عندنا لا ليميت كون اكس طونفير لانفيني ديال اف دو اكس على اكس عطاتني موال لانفيني. دونك هنا حيت عندي هذه طونفير موال لانفيني، دونك غنبين لكم. دونك puisque la limite regardez quand x tend vers l'infini، يعني هنا عندي بلس لانفيني ديال اف دو اكس عطاتني لانفيني، عطاتني موال لانفيني، اي لا ليميت اللي كيهمني ديال اكس tend vers بلس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس عطاتني باردون شحال كانت عطاتنا موال لانفيني، يعني عطاتني لانفيني. دونك هنا الوغ غنكتب لكم شويه صغير باش يقدنا. لا كورب سي دونك ادمي اون برانش، يعني فرع شلجمي، اون برانش بارابوليك. regardez parabolique pardon branche parabolique، donc branche BP parabolique. وضروري خصني نحدد لا ديريكسيون ديالو. une branche parabolique de direction، كنت قلت لكم الا عطاني لانفيني راه في اتجاه محور الاراتيب، de direction l'axe des ordonnées pardon n au voisinage de plus l'infini. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد السؤال. دونك فوالا الان غننتقلوا للسؤال الثاني 2a. بالنسبه لي فونكسيون راه غير خصكم تردوا البال وتكونوا عارفين القواعد ديالكم وبالطبع تنظموا. بالنسبه لا كيسيون 2a دونك montrons que la limite quand x tend vers moins l'infini ديال f de x est égale à plus l'infini. غنكتبوا بعدا la limite quand x tend vers moins l'infini. غناخذ l'expression ديال f de x اللي عندنا اللي هو 2 moins x exponentielle x moins x. في الاول دائما عوضوا. دونك غنبدا نعوض كون اكس طونفير موال لانفيني. دونك لاحظوا معايا عندي هاد اكس، قلنا هاد اكس اللي هنا طونفير موال لانفيني. دونك هنا الا عوضت بالموال لانفيني مع هاد الموا راه صادون بلس لانفيني، يعني هادي غتعطيني بلس لانفيني. فوالا. وهنا كتعرفوا بلي لا ليميت كون اكس طونفير موال لانفيني ديال ليكسبونونسيال اكس راه كتعطيني زيرو. مي كنت قلت لكم هنا راه لقينا بلس لانفيني وهنا عندي فوا زيرو، دونك هذه غتعطيني زيرو. دونك لانفيني فوا زيرو سي فورم انديتيرميني. غنشرح لكم هنايا باش تفهموا لي مزيان. دونك هنا عندي ان برودوي، حيت قلت لكم ديما في الاول عوضوا. دونك عندي لا ليميت كون اكس طونفير موال لانفيني ديال 2 موا اكس. لاحظوا معايا دونك هنا موال لانفيني مع الموا سا دون بلس لانفيني. وهنا غندير لا ليميت كون اكس طونفير موال لانفيني ديال ليكسبونونسيال دو اكس راه طونفير زيرو. مي هنا عندي ان برودوي. دونك لا ليميت كون اكس طونفير موال لانفيني ديال 2 موا اكس ليكسبونونسيال دو اكس. لاحظوا معايا غتعطيني لانفيني فوا زيرو. مي هنا هاد بلس لانفيني فوا زيرو سي فورم انديتيرميني، يعني هنا ما نجيش نكتب زيرو، سا سي فو. دونك كيف ما لاحظتوا عطاني فورم انديتيرميني. دونك ملي عطاني هذا شكل غير محدد ما نخليش الكتابه هكا على شكل جداء،
نفكر ندير النشر باش نكتبها بطريقه اخرى. دونك غير لي عندي لا ليميت quand x tend vers moins l'infini, regardez, de 2 exponentielle x moins x exponentielle de x moins x. فوالا. ودابا نشوفوا لا ليميت ديال كل وحده شنو كتساوي. دونك هنايا عندي لا ليميت quand x tend vers moins l'infini ديال l'exponentielle x, regardez, ديال l'exponentielle de x pardon, c'est 0. يعني وهاد 0 الا تضرب في 2 غيبقى 0. فوالا. هاد الاولى غندير لا ليميت ثاني حيت ما بقاش لي المكان، غنكمل في نفس السطر. لا ليميت quand x tend vers moins l'infini ديال x exponentielle de x، وهادي راه عندكم في الدرس، راه ça tend vers aussi 0. فوالا حيت عندنا في الدرس. وغنديروا هاد لا ليميت اللي بقات لينا، لا ليميت quand x tend vers moins l'infini ديال moins x، وعندي x tend vers moins l'infini، دونك moins l'infini مع هاد الموان ça donne plus l'infini. فوالا. دونك هادي لقينا فيها 0 وهادي لقينا فيها 0 وهادي لقينا فيها plus l'infini، دونك plus l'infini plus 0 راه غتبقى plus l'infini. فوالا. دونك في الاخير باردون حيت ما غيبقاش لي المكان، غنجي نكتب ليهم باللي راه هاد لا ليميت باللي دونك لا ليميت quand x tend vers moins l'infini ديال هاد f de x راه ça tend vers plus l'infini. فوالا. هنا دونك حنا حسبنا لا ليميت quand x tend vers moins l'infini عطاتني l'infini. يعني هنا بالنسبه للفروع غتبداو تفكروا، حيت ملي كتحسبوا لا ليميت quand x tend vers l'infini عطاتكم l'infini، كتبداو تفكروا انكم بالنسبه للفروع تحسبوا لا ليميت quand x tend vers l'infini ديال f de x على x، يعني هكا كتفكروا. مي هنا اشنو جاو داروا لينا؟ قالوا لنا نحسبوا لا ليميت quand x tend vers l'infini ديال f de x plus x، يعني ما بغاوناش نمشيو نحسبوا f de x sur x. لا ليميت quand x tend vers l'infini و l'infini ديال f de x sur x هنا راه سهلوا علينا. يعني ملي كتكونوا جاوبتوا على السؤال ديال لا ليميت quand x tend vers l'infini بصفه عامه ديال f de x عطاتكم l'infini، ومن بعد عطاوكم تجاوبوا على هذا السؤال لا ليميت quand x tend vers l'infini ديال f de x moins ax plus b بصفه عامه، المهم يكون x tend vers l'infini، وهاد لا ليميت عطاتكم 0. دونك هنا راه سهلوا عليكم، يعني ما غتمشيوش ديروا لا ليميت quand x tend vers l'infini ديال f de x على x، غديروا هذه غتعطيكم 0. دونك هنا كيولي عندي ما كيبقاش عندي هنا الفروع الشلجميه، كيولي عندي هنا مقارب مائل. هنا بلي هاد المنحنى كيقبل لنا واحد المقارب مائل، المعادله ديالو ax plus b. فوالا. دونك هنا كتكون عندي هاد لا دروات اللي كتساوي ax plus b est une asymptote oblique à la courbe C au voisinage de l'infini plus l'infini ou la moins l'infini. دونك حنا هادشي اللي غنديرو هنا، نمشيو نحسبوا لا ليميت quand x tend vers l'infini ديال f de x plus x. ملي غتقولوا لي هنا راه كاينه بلس x وفي القاعده راه كاينه موان، ما غنشرح لكم علاش هنا كاين هاد البلس. غنديروا لا ليميت quand x tend vers moins l'infini ديال f de x plus x puis on remplace égale à la limite quand x tend vers moins l'infini ديال f de x donc راه هي 2 moins x exponentielle x moins x ياك، عاد عندي بلس x حيت في القاعده هذه f de x كامله وغنزيدوا عليها x. دونك لاحظوا معايا عندي عددان متقابلان، ما غيبقى نفس المشكل. عندي هذه طون فيغ موان لانفيني كارتي، عندي هذه طون فيغ باردون طون فيغ بلس لانفيني، وهذه طون فيغ زيرو. دونك لانفيني فوا زيرو سي فورم انديتيرميني. جو ريبيت لانفيني فوا زيرو سي فورم انديتيرميني. دونك هنا غندير النشر حيت كنت خدمتها معاكم. دونك غندير لا ليميت كون x tend vers moins l'infini de 2 exponentielle x moins x exponentielle de x. فوالا. وهذه كنا يلا خدمناها، كنا خدمنا لا ليميت كون x tend vers moins l'infini ديال l'exponentielle de x
c'est 0, et 0 fois 2, ça donne 0. On a la limite quand x tend vers moins l'infini de x exponentielle de x aussi tend vers 0. Donc, هذه كاملة راه غادي نقولوا tend vers 0. Voilà. Donc, لقينا فيها صفر. Voilà. دونك هنا حسبنا هاد لا ليميت لقينا صفر، وكنت قلت لكم الا تعطى بحال السؤال راه خصكم تلقاو صفر باش في الاخير تقولوا بلي راه هاد لا دغوات هادي سيت اون اسامبتوت اوبليك على كورب سي. فوالا. مي خص ضروري نعزل الموا، ندير الموا ونكتب هادشي اللي كيبقى ليا هنايا. مي حنا بالنسبه للسؤال الاول فوالا اون ا تروفي زيرو. باسون مانتونون لا كيسيون بي. Pour la question B, montrons que la droite, regardez, la question B, montrons que la droite D d'équation y est égale à moins x, voilà, y est égale à moins x, est une asymptote oblique à la courbe C au voisinage de moins l'infini. Galulina y est égale à moins x est une asymptote oblique à la courbe C au voisinage de moins l'infini. يعني خصنا نبينوا ان la limite quand x tend vers moins l'infini ديال f de x moins وهنا قالوا لنا لا droite d d'équation y est égale à moins x. دونك هنا كتكون ديك l'équation ديال ديك لا droite اللي قالوا لنا سي moins x. فوالا فوالا وخصها تكون كتساوي لينا نورمالمون هذه خصها تكون كتساوي 0. دونك الا كانت عندي هذه في التمرين غنقدر نستنتج بلي لا droite d d'équation y est égale à moins x est une asymptote oblique à la courbe C au voisinage de moins l'infini. دونك هنا قلنا خص نشوفوا هذه العلاقه واش عندي في لي دوني. دونك فوالا غناخذوا لا ليميت كون x tend vers regardez غناخذوا لا ليميت ضروري بعدا خص تكون هذه كون x tend vers moins l'infini حيت حنا خدامين في moins l'infini ديال f de x خصها تكون عطاتنا لانفيني. دونك فوالا راه كانت عطاتنا بلس لانفيني عندي هنايا بلس لانفيني. واللي كيهمني اكثر خاص لا ليميت كون x tend vers moins l'infini ديال اللي عندي هنا في لي دوني راه f de x بلس x. اللي هنا غادي نوضح لكم كانت عطاتني 0. دونك هنا فوالا هادي غتبقى لا ليميت كون x tend vers moins l'infini ديال f de x مزيان راه عطاتنا لانفيني بلس لانفيني ولا ليميت كون x tend vers moins l'infini ديال f de x وقلت لكم ضروري هنا يبقى الموا وهنا كنكتبوا ليكواسيون ديال ديك لا دغوات اللي هي موان x 0. بالطبع ما يكونش تغير الموا مع الموا راه صادون بلس. المهم ديما نعزل هنا الموا. دونك فوالا ها هي عندي هنايا قلت لكم الى وصلنا لهاد القاعده. فوالا دونك غنقولوا لا droite D. دونك regardez donc la droite D d'équation y est égale à moins x est une asymptote يعني مقارب هنايا est une asymptote oblique قريب مائل على كورب سي. بالنسبه لهاد لي فراس خصكم تحفظوهم على كورب سي غير مع كثره التمارين غتعقلوا عليهم. على كورب سي au voisinage يعني faut préciser au voisinage regardez de moins l'infini. Voilà حنا كملنا هاد السؤال. passons maintenant à la question 3. دونك بالنسبه لهاد لا كيسيون 3A بالنسبه لا كيسيون 3A قالوا لينا montrer que f' de x pardon est égal à g de x. donc f' de x est égal g de x quel que soit x appartient à r. دونك حنا نكتبوا بعدا عندنا هنا x appartient à r donc soit x appartient à r. دونك هنا غنكتب حنا اللي باغيين نحسبوه هي f' de x. دونك غنكتب بعدا في الاول f de x. عندي f de x هي 2 moins x fois l'exponentielle de x moins x هذه اللي عندنا. مي حنا بغينا نحسبوا f' de x دونك غندير بريم وهادشي كامل غندير ليه بريم. دونك فوالا وغادي نوزع هاد البريم عليهم بجوج حيت عندي اون ديفيرونس. دونك غيولي 2 moins x
اكسبونونسيال اكس بريم موان هاد اكس بريم. فوالا دونك هنا عندي ان برودوي راه كنت خدمتها معكم قبل، غتولي 2 موا اكس بريم فوا اكسبونونسيال اكس بلس 2 موا اكس فوا اكسبونونسيال اكس بريم، وهذه الاكس بريم دونك سي 1. فوالا هنا غادي ندير 2 بريم حيت هنا عندي انديفيرونس سي 0 وهنا اكس بريم سي 1 مع هاد الموان سي موان 1 سي موان اكسبونونسيال دو اكس. هنا غتلاحظوا كنسرع شويه حيت كنت خدمت معكم هادي بلس 2 موا اكس هادي غتبقى هي نيت، هنا عندي موان 1 دونك فوالا. مي لاحظوا معايا هما بغاوني نبين ان اف بريم دو اكس سي ايكال جي دو اكس. نتوما عارفين ليكسبرسيون ديال جي دو اكس اللي كنا خدمنا في لابارتي الاولى. باردون هنا سي باردون حنا في لابارتي نورمالمون كنا خدمنا ب اش دو اكس باردون. دونك هنايا عارفين نتوما بلي اش دو اكس ليكسبرسيون ديالها انا غنكتبها لكم هنايا اش دو اكس راه هي 1 موا اكس اكسبونونسيال دو اكس موان 1. هذا هو ليكسبرسيون، يعني هادشي اللي خصنا نوصلوا ليه هنايا. دونك غنديرو النشر بعدا غتولي موا اكسبونونسيال دو اكس بلس 2 اكسبونونسيال دو اكس موا اكس اكسبونونسيال دو اكس موان 1. غنديرو ايكال حيت غير مابقاش ليا المكان موا اكسبونونسيال دو اكس بلس 2 اكسبونونسيال دو اكس، هنا بحال كاينه موان 1 موان 1 بلس 2 سا دون 1 يعني 1 اكسبونونسيال دو اكس ها هي موا اكس اكسبونونسيال دو اكس موان 1. دونك فوالا دونك هنا غندير ايكال كيبان ليا هنا دونك العامل المشترك هنا هو ليكسبونونسيال دو اكس. لاحظوا معايا دونك هنا غتبقى 1 حيت 1 اكسبونونسيال دو اكس. المهم بعدا نديرو بعدا هنا الموا، هنا غتبقى 1 وهنا موا اكس دونك 1 موا اكس اكسبونونسيال دو اكس عاد موان 1. غنعاود نخدم معكم هذه حيت ما كانش بقى ليا المكان هكا باش تفهموني مزيان. دونك هنايا باردون كنا وصلنا ل 1 اكسبونونسيال دو اكس بلس اكس اكسبونونسيال دو اكس اكسبونونسيال دو اكس موان 1. دونك هنا غير درت لكم هذا الواحد غير باش يبان لكم هذا العامل باردون. هنا كانت موا دونك هنا بقى ليا 1 موا وهنا بقات اكس وهنا بقى عندي موان 1. فوالا دونك حنا حسبنا دابا اللي بغيت نقول لكم حسبنا دونك كلكو سوا اكس ابارتيان ار حسبنا اف بريم دو اكس لقيناها سي اش دو اكس ها هي حسبناها لقيناها هاد وصلنا ل اش دو اكس. هادشي اللي بغيت نقول لكم. دونك باسون مانتونون لا كيسيون بي il faut interpréter هنايا géométriquement le résultat f prime de 0 est égal à 0. حنا غنخدموا مرحله بمرحله. دونك حنا عندنا f prime de x est égal à h de 0 يعني هاد السؤال غنربطو بهذا. دونك عندي f prime de x راه هي h de x مي هنا هما بغاو f prime de 0 دونك جو في remplacer x par 0 غتولي عندي f prime دونك on a f prime de 0 est égal à h de 0. فوالا وفي لي دوني حنا كنا حسبنا قبل h de 0 كنا حسبناها في لابارتي الاولى يونا تروفي كو h de 0 est égal à 0. وانتم كتعرفوا بصفه عامه ملي كيكون عندي h de 0 est égal à 0 هنا كيكون عندي واحد المماس. ملي كيكون عندي h de 0 est égal à 0 كيكون عندي واحد المماس افقي، يعني كتكون عندي بلي المنحنى كيقبل واحد المماس افقي، يعني كيترسم على هذا الشكل افقي عند هاد النقطه ذات الافصول صفر. دونك هنا دونك لا كورب سي يعني كنقصد سي اف ادمي اون
tangente horizontale لكم مجرد ما تلقاو horizontale au point d'abscisse. دونك هنا عندي au point d'abscisse 0 نقصد هاد 0. Voilà. Passons maintenant à la question C. Montrons que la fonction f est strictement décroissante sur R. Donc بغاوني نبين ان f est strictement décroissante sur R. يعني في الاول خصني نلقى ان كي كو سوا x appartient à R بلي راه f prime de x راها inférieur ou égal à 0 quel que soit x appartient à R. يعني باش نقدر نجاوب على هذا السؤال كيف ما قلت لكم خصني نلقى بلي f prime de x inférieur ou égal à 0 quel que soit x appartient à R. لاحظوا معايا حنا عندنا f prime de x est égal à h de x عندنا في لي دوني يعني ضروري نستغل هذه. دونك غنكتب quel que soit x appartient à R. حنا بغينا نلقاو هاد f prime de x بغينا نبينوها تكون اصغر من او يساوي الصفر. دونك باش تكون هذه اصغر من او تساوي الصفر خاص هاد h de x quel que soit x appartient à R خاصها تكون اصغر من او يساوي الصفر. وغتلاحظوا معايا بلي هذا السؤال كنا جاوبنا عليه في لابارتي الاولى كنا لقينا بلي h de x اصغر من او تساوي الصفر. غنكتبها لهم غنقول لهم راه عندي h de x inférieur ou égal à 0 quel que soit x appartient à R. دونك هذا كيعني سكي امبلي كو هاد f prime de x راها اصغر من او تساوي الصفر. حنا هذا هو الهدف ديالنا هو نوصلوا لهذه. Donc f est strictement décroissante sur R. Voilà. بلي هذه راها تناقصيه في R كامله. ومن بعد قالوا لنا بو يدريسي لو طابلو دو فارياسيون خصني نرسم جدول ديال التغيرات ديال لا فونكسيون f. دونك لاحظوا معايا بيان سور لا فونكسيون ديفيني سور R هذه راه كانت عندي هنا غنجي نكتب f prime de x وهنا غنكتب f de x. بيان سور هذه راه كيف ما كتلاحظوا elle s'annule en 0. Voilà. Donc voilà elle s'annule en 0. دونك هنايا كنا لقيناها ستريكتومون ديكروسونت تناقصيه. دونك هنا لاحظوا معايا دونك في هذا لو نومبر خصني نمشي نحسب اف دو 0 باردون غنجي نكتب هنايا اف دو 0 ايغال جو في رومبلاسي اكس بار 0. حنا عندنا اف دو اكس دونك ليكسبرسيون ديالها سي 2 موان اكس. دونك انا غندير 2 موان 0 اكسبونونسيال دو اكس سي اكسبونونسيال دو 0 موان 0. فوالا غنحسبوها 2 موان 0 ça donne 2 fois exponentielle de 0 c'est 1 moins 0 donc c'est 2. Voilà on a trouvé le nombre 2. ممكن هنا ندير 2 وكيف ما كتلاحظوا معايا بلي لا ليميت كون x tend vers moins l'infini دونك كنا لقينا كون x tend vers moins l'infini نورمالمون خصنا نكونوا لقينا بلس لانفيني حيت ما يمكنش هنا نقولوا لقينا موان لانفيني من موان لانفيني ونهبطوا ما يمكنش. دونك هذه سي بلس لانفيني و لا ليميت كون x tend vers plus l'infini غنكونوا لقينا موان لانفيني. فوالا هنا الصوره راه لقينا 2. فوالا هذا بالنسبه لهذا السؤال. Passons maintenant donc خدمنا هاد السؤال question C. الان بالنسبه للسؤال اللي غادي نخدمو question 4. دونك غنخدم معكم هاد لا كيسيون 4. في هاد لا كيسيون 4 قالوا لينا
montrer que l'équation f de x est égale à 0 admet une solution unique alpha dans R telle que alpha y compris entre 3 demi et 2. Donc هنا غادي نشرح لكم التيوريم اللي غنخدموا بها. Donc بالنسبه لهاد لا كيسيون montrer que l'équation f de x est égale à 0 admet une solution unique alpha dans R telle que alpha y compris entre 3 demi et 2. Donc هنايا اول حاجه خصني نذكر لهم بلي لا فونكسيون اي كونتينيو سور ار. هذا الشرط الاول. بالنسبه للشرط الثاني خاصني نذكر لا فونكسيون نقول لهم واش هي كرواسونت ولا ديكرواسونت. بعدا نخدموا على هاد الشرطين الاولين اللي قلت دابا. لاحظوا معايا بالنسبه لا فونكسيون اف نتوما عارفين ليكسبرسيون ديالها هي 2 موان اكس. دونك هنا غنكتب لكم بالنسبه لا فونكسيون اف دو اكس غير باش تكون باينه لكم 2 موان اكس اكسبونسيال اكس فوا اكسبونسيال اكس موان اكس. دونك كنا نذكروا بلي هاد لا فونكسيون اي كونتينيو سور ار. بيان سور غنعطيو لا جوستيفيكاسيون. دونك اف اي كونتينيو سور ار يعني متصله. علاش قلنا متصله؟ لاحظوا معايا هنا عندي برودوي حيت هادي بولينوم حيت هي عندي هنا برودوي de deux fonctions continues. هذه continue sur R et aussi هاد 2 moins x continue sur R. دونك هنا عندي برودوي مي هنا كاين واحد الموا يعني بحال عندي بلس موان اكس. دونك غنقول اف كونتينيو سور ار حيت عندي برودوي كما كتلاحظوا اي سوم دو دو فونكسيون. دونك برودوي لاحظوا اي عاود ما نكتب اي ديفيرون سي ميو دو دير سوم دو فونكسيون continue bien sûr sur R. Donc produit somme de deux fonctions continues. Donc ذكرنا بلي f est continue sur R. aussi عندنا f. donc الشرط الثاني f est لاحظتوا في الطابلو كنا بينا بلي f est strictement donc c'est bien strictement décroissante sur R. ديال اللي درت معكم في السؤال اللي قبل 3 سي كنت خدمتو معكم استريكتومون دو كروسونت سور ار. فوالا. وحاجه اخرى كان عندي اف صوره المجال اف دو ار. دونك غنجي نحسبو معكم هاد اف دو ار اللي هو اف ديال موا لانفيني بلس لانفيني égale mais la fonction هي تناقصيه. دونك غندير لا ليميت quand x tend vers plus l'infini ديال f de x غنقلبهم وهنا لا ليميت quand x tend vers moins l'infini ديال f de x. هنا لا ليميت quand x tend vers plus l'infini كنا لقينا فيها moins l'infini وهنا لا ليميت quand x tend vers moins l'infini كنا لقينا فيها plus l'infini. يعني اللي بغيت نقول لكم بلي راه كانت عندنا اف دو ار. اف دو ار راه هي ار. هادشي اللي بغيت نقول لكم. فوالا عندنا اف دو ار سي ار. ولاحظوا معايا حنا بغينا نبينوا ان اف دو اكس est égal à 0 pardon est égal à 0 admet une solution unique. يعني عندي هاد 0 يعني appartient à R. كما كتلاحظوا الصوره ديال هذا المجال عندي 0 appartient à R. donc alors il existe une solution unique alpha appartient à R. يوجد كاين واحد الحل بحيث f دو الفا الحل الصوره ديالو راه كتساوي 0 c'est-à-dire دونك هذا كيعني
l'équation, pardon, f de x égale à 0 admis une solution unique alpha dans R. فوالا حنا جاوبنا على هذا السؤال. دونك ماشي شي حاجه اللي صعيبه، تكروا ليهم واش لا فونكسيون كونتينيو ضروري ودويو ليهم على الرتابه، يعني واش داله تزايديه تناقصيه، ومن بعد ما تنساوش هاد ليطاب اللي درت معاكم. ابري قالوا لينا تيل كو هاد الفا يكومبري اونتر 3 دومي 2. دونك هنا خصني نحسب اف ديال 3 دومي و اف ديال 2 و لو برودوي ديالهم خصو يكون انفيريور ا 0. دونك فوالا غنمشي نحسب هنا، المشكله ما غيقدناش، غنحسب اف ديال 3 دومي. جو في رامبلاسي x par 3 demi، دونك غتولي 2 moins 3 demi exponentielle ديال 3 demi moins 3 demi، يعني كنعوض x ب 3 demi، يعني ابوبري غتعطيني 0.74. ومن بعد غنمشي نحسب f ديال 2. بالنسبه ل f ديال 2 عندي هي 2 moins 2، on va remplacer x par 2 exponentielle 2 moins 2، دونك هذه غتبقى moins 2. وغتلاحظوا بلي راه لو برودوي ديالهم بجوج، راه غادي يكون انفيريور ستريكتومون 0، حيت موجب سالب راه كيعطي سالب. دونك هنا راه f ديال 3 دومي فوا f ديال 2 راه انفيريور ستريكتومون 0. دونك هذا كيعني سكيمبليك que alpha est compris entre 3 demi